السلام عليكم اخواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحه لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. تبارك الله. اللهم بارك ويزيد في ذلك إن شاء الله يا ربي. وحل وصفة نوريها نخواتي بإذن الله يستعملوها وما يخافوش. عندي باديانا، هاي باديانا مزيانه بزاف، هذه مزيانه السعله، مزيانه البروده، مزيانه لي ما عملتها الناس كيعملوها حتى في الطياب. عندي القرنفل، عود النوار ولا المسمار ولا القرنفل. عندي البصله، البصله كيف ما كانت بلديه ولا روميه، المهم ديك البصله الحمراء. كنشبروا هادو هالبصله، نقشروها ونقطعوها صغيره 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 صغيره، نعملوها الطيب. كنهزو 5 باديانا، 5 هكذا باديانا، ونقوها مع البصله الطيب. كنهزو قممسات هذه بلا ما نحسبو، هيدا القممسه هيدا تمن معلقه صغيره، ونقوها الطيب مع البصله. ها هيك، ها هي انا طيبتها، عملتها الطيب حتى طابت البصله. عملت باديانا، عملت القرنفل والبصله، وعملت كاس ونص د الماء، ونقصت البوطه وخليتها طيب حتى طابت البصله. ملي كطيب البصله دابا غنزولوها. بسم الله. دابا غنقي ديك باديانا بسم الله. كنخلي غير البصله، باش كنشربوها فحال كنطقوها طيب وكنشربوها. هيا طلقت في هذا الماء، هذا الشيء طلقت. حتى الا بقى لك شي مسمار القرنفل وديك الشيء ونطحن لك ما كاين مشكل. هاي حنا زولناهم، ها هو اخترناه زولناه. دابا هذه بسم الله نعملوها هنايا. ها بسم الله على بركه الله. نلقوها طيب، طحنوها طيبتها فيها. هانتي غنطحنوها. دابا ها هي حنا غنطحنها. بسم الله. ها هو انا طحنتها. بسم الله على بركه الله. هانتي انا خابقه لي شي حبيبات عود النوار هنا طحنتهم، واللي ما بغاهمشي نقي كلشي، يخلي غير البصله والماء ديالها، الماء الباديانا عود النوار قرنفل. ومزيانه هذه مزيانه نسو على وديك التحرحيره اللي عندنا في الريه ديالنا وفي هذه، وديك اللي عندنا في الحلق، ديك السعله اللي ما كتقطعش، باش طيب ديك السعله تبقى تقطع ان شاء الله وتحيد باذن الله. ومزيانه باش كتردنا الشام وتردنا المذاق، ترد كلشي باذن الله. انا كننزل لكم، نزلت هذه ونزلت اخرين، واحد غيجبر على هذه، واحد يجبر على اخرى، واحد يجبر على حاجه اخرى.
على حسب كل واحد والمناعه ديالو، كل واحد والذات ديالو باذن الله. احنا كننزلوهم باذن الله وربي الحبيب، وكتبقى صدقه جاريه مع ربي العالمين. ونطلبوا الله خير. البصله مزيانه، راه البصله دواء، وهاد باديانا وهذا الشيء كلشي ان شاء الله مزيان. هذا نشروهم يكونوا ماشي نعسو، ما يكونوا ماشي نعسو. نعدلوا الكاس يكون عندنا موجد، نطحنوه ونشربوه باذن الله، وما يكون غير الخير، ما يكون غير الخير. احنا دابا محصورين بهذا الريح وهذا المرض اللي جايز، احنا محصورين به. ونطلبوا الله خير يطفيها ربي جمره، الله تعالى وبركه يشافينا ويشافي الامه سيدنا محمد. احنا غير السبب وربي الكمال. احنا اللي كننزلوا ديك الاجداد كان يعملوا شحال الاجداد ديالنا، شحال كانوا الناس بزاف كيمرطوا، الله يحفظ، كيمرطوا بالطاعون، كيمرطوا بكورونا، كيمرطوا واحد كيسميه كل ليره. قلت لك كل كورونا، مشيت نقول كل ليره قلت كورونا ولسان بلا عطام. كنا كان كيمرطوا بكل ليره، بالطاعون، جدري، بوحمرون، كان كلشي كزقوز كتعملنا الضحكه. انا ملي كنت صغيره مرت بجدري، مرت بديك بوحمرون، الا كل ليره الله يحفظ. ملي كنا صغارين ما كان كاين ديك التلقيح، كنا كنلقحوا ديك التلقيح، كان كيقولوا له الجدري قديم. كانوا كيعملوا هنا، كيطلعوا حتى الباديه ويعملوا لنا ديك الدواء، وكنا ان شاء الله كنا كنجبروا عليه باذن الله. ايوا نطلبوا الله خير. هذا ان شاء الله يا ربي الحبيب نعملوه وما يكون غير الخير. احنا السبب وربي الكمال. غتزولنا غير ديك التحرحيره وديك الريح من الذات ديالنا، ونطلبوا الله خير. نتوما ما تبخلوش عليها، عدلوا هذا في البصله في الدار، فهادي انا كتباع، القرنفل موجود، كلشي موجود. بسم الله والصلاه على رسول الله. المذاق ديالها مزيون والله العظيم، حيت البصله مطيبه، ما كيطلق مذاق ما والو. عدلوها وما تبخلوش عليها، وما يكون غير الخير ان شاء الله يا ربي، ما يكون غير الخير. ايوا كتبقى بيننا وبينكم صدقه جاريه مع الله تعالى وبركه. وانتم رحموا لي الوالدين ديالي، وانا اللي كننزلوكم، واللي ما جبر على هذه يجبر على اخرى، يجبر على اخرى باذن الله. غير عدلوا ما تعكزوش، راه نطلبوا الله خير. ايوا كنشكر المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، من طنجه الى القويره، وكنشكر خواتي الجزائر تا هما، تونس، ليبيا، مصر، السعوديه والدول العرب، فيما كانوا خواتي، من فرنسا، بلجيكا، اسبانيا، المانيا، امريكا، الدول العرب، فيما كانوا خواتي كنشكرهم، نقدم لهم التحيه ديالي. حنا بهم، حنا منورين بهم، حنا بلاغنا بخواتنا الحبايب ديالنا، هما اللي بلغونا، هما اللي بكل شيء، وبلا بهم ما نسوى والو، بلا خواتنا ما نكون حتى حاجه. ايوا شكرا، وكنقدم التحيه ديالي لخواتي فيما كانوا، والشكر لله تعالى وبركه. واسمحوا لي وانا الله السباح، ومرحبا بكم في وصفات راديو التطوانيه. عملوا لي غير لايك والجرس يوصلكم الجديد، واللي كيبغيني وخواتي جدادي مرحبا بهم، وخواتي هادو رجعوا خواتنا شقاقين، خواتي قدامين، مرحبا خواتي. ايوا سمحوا لي وانا الله يسامحوا، بسلامه.